بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. لرؤوف رحيم. رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام مسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم واو के ऊपर पेश है बेटा वजूहकुम वाव पेश हो वजूहकुम शतरा وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون